انتو شو عم تعملوا عندكم؟ مثل ما انك شايفة عم زبط الجنينة ونظفها. شو صار؟ حكيتي مع كريم ولا لسه؟ لسه ما حكيت، موبايله مسكر. ليش ما بيعرف انه رح تقلقي عليه؟ خليني ادق له من موبايلي بلكي برد. طيب بدق له من موبايل لمعي؟ ستي ميسر، بترجاكي تنسي الموضوع. شو اعصابك باردة؟ ابنك ما رجع على البيت من امبارح وانت ولا على بالك. ست ميسر أنا كتير تعبانة ومالي حيل آخذ وأعطي معك، بتمنى تحاولي تفهميني. ايه مثل ما بدك. ما طلبت منك تساعدني ولا بدي منك أي شيء. أنت واحد من الأربعة اللي اغتصبوني. وحياة الله أنا كمان بدي أنسى اللي صار. أنا نفسي أرجع أحب من أول وجديد، وحابة أرتاح. بدي أعيش مثل بقية البنات، وبدي طيب من جرحي كمان. بدي أرجع أوثق بالناس من جديد. بدي يكون في حدا أوثق فيه. عمتو وين راح عمو كريم اليوم؟ عمتو. ما بعرف حبيبي. وليش ما بتعرفي؟ شو بيعرفني؟ أنا رايح على الدكان، بدكم شيء؟ لا يسلم. سويت شاي، تعالوا اشربوا معي. وأخيراً. مين هاد، كريم؟ ألو كريم، وينك؟ ضليت طول الليل قلقانة عليك. أنت بالبيت؟ بالبيت. فاطمة قريبة منك؟ إيه ليك هون، شوفي. أعطيها الموبايل، أنا بدي أحكي معها ضروري. أمي. اللي شوفي نطف قلبي. أمي لو سمحتي، لازم حكيها. بده يحكي معك. وأنا ما بدي حكي. فاطمة الموضوع ضروري. ما في شي بيناتنا نحكي فيه. لك اسمعي بنتي، صوته كتير تعبان، أبصر شو صاير معه. يلا حاكي مشاني. ما راح تخسري شي، اسمعي شو بده يقول. ألو. أنا ما كذبت عليكي. أوف بكفي. اسمعيني ولا تقاطعيني. اسمعيني، أنا ما تزوجتك لأنه كنت مجبور، تزوجتك مشان ما يأذوكي، لأنه أهلك كان بدهم هيك. مع أنه أنا كنت عرفان أني ما قربت منك ليلتها، ومع هيك كنت حاسس بالذنب كتير لأنه أنا ما رديت هدوليك عنك. لهيك أنا مذنب مثلي مثلهم. ما بدي أسمع نفس الحكي. اسمعيني ولا تسكري الموبايل. ألو. إيه أنا قبلان إنه أتعاقب لأني تعبت وهلأ بدي أرتاح، مع إنه النظرة اللي عم شوفها بعيونك أكبر عقاب لإلي. أنا فشلت، ما قدرت خليكي تعيشي حياتك من جديد، وما كسبت ثقتك. بس ما دامك مانك مصدقتيني ولساتك عم تشوفيني مثل هدوليك الوسخين ومفكرتيني عم بخدعك، معناتها أنا رح سلم حالي للشرطة. شو؟ رح أحكي لهم كل شيء، رح خبرهم عنهم وعني أنا كمان، خليهم يتعاقبوا الوسخين وأنا معهم. أنت شو عم تحكي؟ هاي هي الطريقة الوحيدة اللي بقدر أثبت لك فيها إني بحبك. أنا فايت على المخفر. ست مريم، شوفي بنتي، مع إني بعرف إنه مو من حقي، وبعرف إنك بتكرهيني كتير كمان، أنا رح ضل حبك. أنا بحبك رغم كل شي صار، ما عم كذب. كل شي. روح جهز التقرير بالكامل وجيب لي اياه. ماشي. ايه. بدي خبر عن جريمة. مو هلأ، صارت بالصيفية، ارتكبناها أنا ورفقاتي، وهلأ أنا جيت لأعترف.